تيتا مصطفى عم حضر أكل. شوف شو عملنا. ليش؟ فاصوليا. نعمل عصبي. لا ماشي وانا ببو. كان صغير. يلا. لا ابو علاء. عود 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 عود، كيفك؟ كيف صحتك؟ يا ابو صح، كيفك؟ سلطة. مرحبا، كيفكم؟ بتجيبي كيف بدك تعملي الرخام على الداير؟ بيعمل لك اياه خشب ويصب لك اياه مع سيخ حديد وبيصبه صبش فك الخشب. في شفتي سيراميك بيجي نص مترين الطول. هاي ليه؟ هيك رخام. عم تصوري ما؟ إيه. بربي فيديو كمان. بعدين حطي وخليه حوالي الحصر العنب، خليه لا تقطفي من حواليه، قطفي مثل هدول هيك. يحمي الحصر ما بيصير عليه شمس ليكبر بعدين يبات. وبعدين هات قدك تعملي فيه هلا هذا، تلفيه اليوم يعني، تلفيه اليوم محشي يبرق، اليوم يبرق. ايه يلا تمام. تعال لقيته على اساس انه قال بالمطبخ وهو بجنبه. وين نحطهم؟ هاي بنحطهم بالقليل، لفوا اللف هيك صغيرة ما بتعرفي، هيك هيك ها شوفي، تفرجوا هيك، نحطهم بالقليني هيك، ايه حطيهم هيك على الطبخ. شو بتعملي؟ تسخني وتغلي مي، تسلقيهم شوي، عرفتي ايه؟ بتجيبي رز، تحطي الرز وتحطي عليه فلفل اسود وبتلفيهم. ايه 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 ضروري لحمه طبعا، بلا لحمه يعني، وفي بلا لحمه اعمليهم بلا لحمه بيصير كمان لالنجي. ايه وبعد منها طبقيهم كلهم بالطنجره، لو كنت عم بلف كنت قلت لك شلون. ايه حطيهم على الغاز، حطي لهم مي وبس وخليهم. وبعدين قبل ما يستووا بشوي بتدقي توم ونعناع وبتحطيهم عليهم، عرفتي؟ ايه ايه وحامض، نحن ما لازم كلها العزيب بلا، وتحطيهم على الصينية وتقعدي تاكلوا. صحتين وهنا.